عليكم البنات، كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واليوم جيتكم فيديو جديد مكياج بسيط وسامبل اللي كندير كل نهار. نتمنى يعجبكم ونخليكم على الفيديو. ومن بعد ما رطبت وجهي بين كريم هيدراتونط غادي ندير هاد ليكرون توتال ديال بيوديرما فيها SPF 50. شويه تانتي انا كنديرها في وجهي كامل كل نهار. صراحه زوينه بالنسبه للبنات اللي مكيبغوش يديروا الفون دو تان بحالي بنهار. المهم انا كتقضي لي الغرض، ما كتزرقش ليا وجهي، ما كتبيضوش، حيت كاينين شي مرات هذوك ليكرون كتبيض الوجه. البنات ما ديوهاش على ضفراني، راه شرملت واحد جوج دجاجات البارح وكاع صفروا ليا يديا، مي ماشي مشكل. دابا غادي نستعمل هذا الكونسيلر ديال لا مارك تارت، حتى هو زوين اسي كوفرون بالنسبه للبنات اللي عندهم دي سيرن ولا شي حاجه، كيغطي مزيان. انا دابا ما درتش بزاف، درت غير اون فين كوش ولكن سي اسي. دابا غادي ناخذ ان فيكساتور غنرشو على هذاك البيوتي بلندر ولا البونجا، وكنبقى نطابوتي في هذيك البلاصه حتى كنحاول ندخلو مزيان. وهذيك الشويه اللي شاط ليا كنطلعو فوق حجبين، فوق عينيا، كيدير ليا اون ميم طون بحال اون باز دو ماكياج وصافي. ودابا البنات غادي ناخذ هاد لا بودر ترانسلوسيد ديال لورا ميرسيي. كنديرها تو سويت فوق منه باش كتنشفوا ليا، ومن بعد ملي كيتحرك المكياج هذاك الكونسيلر ما كيديرش ليا داك جوج شريطات هكا تحت العين، كيبقى ليا كيما حطيته كيما كيبقى. وكندير شويه في الجبهه وفي هذوك البلايص لي اون جينيرال كيكونوا ليا شويه كيتدموا ليا دغيا. من بعد غادي ناخذ هاد لا بودر ترانسلوسيد هي ديال فانتي بيوتي، وهذه واحد شويه بلو فونسي باردون على الاخرى، وكنديرها في وجهي كامل هاد المره حتى هي باش تماتيفي ليا شويه، حيت انا وجهي كما قلت لكم عندي البشره دهنيه عندي البشره دهنيه، ولا ما زعما ما نقدرش ندير ليكرون نخرج، سينو راه كنولي كنشعشع، كنبان دوز واحد نص ساعه كنولي كندري. ودابا غادي ناخذ هاد لاباليت ديال بينيفيت، وغادي ناخذ هذاك البرونزور كندير واحد شويه فوق عينيا، كندير في الحناك غير باش ندير شويه واحد لومبر في وجهي، ما يبانش وجهي كله يونيفورم بيض. دابا غندير في هذيك البلاصه هنا فين كيكون عندنا هذاك العظم، كنحط واحد شويه. من بعد غادي نجي استومبي، كندير واحد شويه في النواحي هنا ديال النيفي، كندير واحد شويه ديال الخيال وصافي كوم اون طومب. كندير من جهه الشعر الفوق، المهم كندير في كاع داك البلايص اللي كضرب فيهم الشمس اون جينيرال باش شويه نبانو عندنا بنمين. دابا غادي ناخذ هذا الغرو بانسو وغادي نحاول نستومبي كاع داكشي اللي حطيت باش ما تبقاش هذيك لا ديماركاسيون، يبقاو يبانو هذوك الخطوطه. ومن بعد كنستعمل هاد لو بلوش دو شي ديور، هذا شويه غوزي باردون، ولكن انا ما كيجيني هو هذا كيجيني خفيف بالنسبه لكل نهار، راه مزيان. ودابا غادي ندوزو العينين. انا صراحه هذا هو القلم اللي كنستعمل بزاف، هذا الزرق، ولكن انا كنحطو هكا عشوائي، كندير واحد شويه هكا في الجنب، وعاوتاني تحت عينيا كندير واحد شويه القدام، حيت انا ما كيعجبنيش نكحل. ولكن بالنسبه للبنات اللي كيكحلوا ولا يديروا قلم كحال ولا كاكي ولا اللون اللي كيجي معاهم وصافي. من بعد كان استومبي واحد شويه بهذيك البونجا كتكون لاصقه اون جينيرال في القلم اللور، كان استومبي واحد شويه باش بحال قلتي واحد شويه كيجي فيمي. وحجباني البنات انا ما شرحتش لكم عليهم، حيت انا دايره عليهم المكياج بيرمانون. دابا يلاه عاود درتو، داكشي علاش دابا ما كندير ليهم والو. هو ماشي تاتواج كيحيد تقريبا كل عامين، ولكن انا دابا يلاه عاود درتو، كان درتو المره الاولى وتحيد. بالنسبه للبنات كيصيبوا حجبانهم يماكيوهم كما العاده وصافي. وهنايا درت هاد الماسكارا ديال سيفورا، صراحه زوين لانه الشيته ديالو رقيقه
وكيشد ليا الشعر كامل، ولكن دابا راه قرب يخوى، مي راه قاضي الغرض ديالو. وغادي نسالي بهاد لاكار ديال ميبلين، هذا النيميرو 80. انا كيعجبني لانه كيبقى النهار كامل وما كينشفش لي ليفر، كيبقى ما كتحسيش براسك تو بورت ان روج ا ليفر، كتحسي بيه خفيف. والصراحه بالنسبه للثمن وهذا انا كيجيني هو احسن عكوره كان عندي، هما هادوك انهم كيبقاو النهار كامل. وهذا مكان البنات. فوالا البنات، كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وكما قلت لكم انا ماشي بروفيسيونيل وماشي ميك اب ارتست. نتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.